السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ تعاودي كلشي بخير. المهم اليوم رشقات ليا على الطاجين ديال بوزروك، بغيت نديرو العشاء. عندي هنا بصله ديك الخضاريه، شحرت، شلطتها ودرتها مع زيت العود وشوية زيت روميه، درت لهم مليحة وخليتهم تيتشحروا ياك. هنايا بوزروك هذا راه ماشي اليابس، طري، جابتو لي ماما فاش جاو من اكادير، كنت وصيت عليه خويا من داك العام حتى لهاد العام عاد جابو لي. المهم وصيت خويا، راه لقيتو مزيان، غسلتو، حيدت ليه داك التراب وداكشي اللي كيكون فيه بحال هنا وكلشي. المهم تنقى مزيان، حيت هو الا ما تنقاش من التراب راه ما كيجيش بنين. صافي، المهم غندير هذيك البصله، ندير البصله تتشحر مزيان، غادا نزيد بوزرو وندير العطريه. العطريه غندير الملحة ياك، البزار، غندير الكمون حيت هو الحوت تيبغي الكمون ياك، ندير شوية القزبور يابس وشوية الخرقوم عواد، داك الخرقوم اللي كان ماشي تاع ال sachet زعما داك الاخر. صافي، وغنشحرو مزيان ونتلاقى معكم ان شاء الله. صافي، هنا عندي واحد جوج خصات، نقيتهم، صافي درتهم هنايا في الماء، غنزيد معاهم شوية هاد الحامض، هاد الخل ديال الحامض. صافي، ونغسلهم مزيان. صافي، نخليه هكا ونغسلو وكنشفو، صافي، ونديرو في الطاسه، ولكن حتى كنشفو مزيان نديرو في الطاسه باش وقت ما بغيتو تلقاه، حيت دابا الا خليتوه هكا في شي بلاستيكه في الثلاجة دغيا تيخسر. صافي، انا هكا كندير ليه. صافي، كنغسلو دابا ونشفو مزيان، وديك الساعات نجمعو في شي بلاستيكه نستعمل فيه داكشي اللي غنستعمل اليوم، ونديرو في شي بلاستيكه. صافي، هنايا البصله ديالي ها هي تشحرات. صافي، ندير البوزروك ديالي هنا. صافي، ندير ليه العطريه. صافي، هذه هي العطريه كي قلت لكم، الملحة، الخرقوم، شوية القزبور يابس، البزار، الملحة، التحميره، الملحة، وهنا الثومه. الثومه كثرتها شي شوية، عرفتوا البرد هذا، البرد في مراكش ما نقولش لكم. صافي، ندير كلشي هنايا هذا القوام هذا. صافي، ونخلط هاد العطريه ونخليها تطيب، عاد غنزيد مطيشه والزيتون والحامض. صافي، كنشد هاد البلاطو هذا، كندير فيه هاد papier serviette هكا، وكنشد هاد الخس من بعد ما غسلته مزيان. صافي، وتنديرو كامل هنايا. صافي، كنخليه حتى كيتشرب هاد الماء كامل وينشف، وعاد ديك الساعة كنجمعو كنديرو في الطاسه. صافي، حتى ينشف ان شاء الله، نوريكم كاش كنديرو في الطاسه كي تندير ليه، باش ملي كتبغي شي وحده في البنات دير شي حاجة كتجي تلقاه صافي موجود، غير كتزيد عليه شي موتيشه ولا سنيده ولا المهم على حسب الشلاضه اللي بغا يديرو. شوفوا هاد السيدة اش كديري؟ ها اش كديري؟ اش كديري؟ صافي، دابا هنايا درتو هنايا في هاد البلاطو. صافي، ونعاود نغطيه ثاني بشوية papier serviette ونخليه حتى ينشف مزيان عاد نجمعو. صافي، شفتو فرش لي داك سميتو، عاود غطيتو به. صافي، نخليه دابا حتى ينشف، حتى ينشف على خاطرو مزيان عاد نجمعو ان شاء الله. كما هو. صافي، من بعد ما تشحرات هاد البوزروك ديالنا، راني قطعت هنا مطيشه والحامض وفلفله حارة، غنديرهم دابا في الطاجين وندير الربيع ونتلاقاو ان شاء الله. صافي، هنا زدت هاد الفلفله حلوة بقيت عندي في الثلاجة زدتها، المهم الفلفله حارة والحامض والزيتون. صافي، غادي نخليه دابا طيب ان شاء الله ونطلع لكم على الشكل النهائي. المهم هذا هو الخس ديالنا، قطعته بحال هكا وحيدت ليه بحال هادو حيدتهم. شفتوا داك كلينيك شحال تيجمع تاع الماء، شفتوا راه كيشرب الماء هو. صافي، كنديرو هنايا في هاد الطاسه، كنعاود نغطيه بهادي. صافي، وهكا كنديرو في الثلاجة، وقت ما بغاو البنات كيهزوه، اللي بغى يدير السنيده راه كيديرها ليه، اللي بغى يقطع مطيشه ويدير شلاضه مطيشه الخاص والخيار راه كيهزو. المهم كنديرو في الثلاجة هكا تيبقى تيصبر. صافي، هذا هو الطاجين ديالنا ديال بوزروك، هكا تيجي مع هاد البرد يا سلام. وهنايا درت الخس ودرت ليه شوية التفاح ودرت فيه شوية اللوز، الا عندكم الزبيب ديروه، الا عندكم البنان ديروه، المهم الليمون. صافي، الطاجين ديالنا هو هذا، بالصحة والراحة.